السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم أعزائي متابعي أخبار الإسماعيلية الأصلية في برنامجكم تحت العمارة. بعد غياب طويل مع خالد كامل أبو الثوار. متابعي أخبار الإسماعيلية أهلا بيك يا أستاذ كامل. اهلا وسهلا. ازيك يا أستاذ خالد، عامل إيه؟ أستاذ خالد كامل أهلا بيك معانا ووحشتنا وحشنا كلامك الجميل. الله يخليك يا استاذ احمد. اولا كل سنه اهل اسماعيليه بخير ومصر كلها بخير. طبعا دي الحلقه الاولى بعد غياب طويل نظرا لظروفنا، فالحمد لله الحمد لله على كل حال. اولا انا بثني على الحالة الجميلة اللي حاصلة في البلد من امبارح. بجد انا ما شفت المنظر امبارح في خان الخليلي حسيت ان احنا معانا رئيس مننا بجد يعني، وجذوره موجودة جواه. كونه انه اللي عمله امبارح ده على فكرة ده شغل عالي جدا، شغل عالي مش جاي هباء كده ولا محض الصدفة ولا عشان افرجك على حتتين حاجه موجودين في خان الخليلي. لا دي رساله، لا يعني دي رساله كبيره كبيره وليها عمق كبير. لا وتحيه لكل الناس اللي كانت متواجده بصراحه، يعني منتهى الالتزام. اكيد طبعا دي شرفونا يعني هم. وبعدين بص الشعب المصري، شوف الحضاره بتاعتهم، شوف الرقي قدام الضيف بقى عامل ازاي. وطبعا اسماعيليه بصفه خاصه فيها حاله طبعا كله دلوقتي بيجهز للاحتفاليه باستقبالهم في العريش. في العريش. وانا مع سوء حظي ما قدرتش نظرا لصحتي ما قدرتش اروح معاهم، وكنت نفسي يعني كان نفسي ان انا اتواجد معاهم. وان شاء الله خير، وربنا يا رب يجعل ايامنا كلها خير ويحفظ مصر وولاد مصر. نرجع للاسماعيليه نتكلم على ما يحدث في اسماعيليه في الساحه الان. رياضه ولا احداث اجتماعيه ولا الجريمه والعقاب؟ هنبدا بالجريمه والعقاب. الجريمه بقت ملحوظه مش على مستوى اسماعيليه بس على فكره عشان نبقى فاهمين يعني، لا هي على مستوى العالم بصراحه، مش على مستوى مصر كمان. بس احنا النهارده تعداد سكاننا كام؟ انت لو جيت يعني نقارن بما سبق والماضي، ما كانش فيه التطور الموجود وما كانش الاعداد بالكم دون. احنا كنا نقف في الشارع، نقعد على تحت البيت شايفين اللي جاي من اخر الشارع ده مين. النهارده الزحام في وسط المناطق وفي وسط ما بقاش معروف ده مين وده مين، والناس بقى عندها تبلد اساسا. يعني النهارده عرض الجرائم والدم والقتل والمناظر اللي بتحصل دي المتكرره، طول عمري بقول ان ده بيجمد القلب. ايوه بيحصل تبلد صح. يعني النهارده لما يعني زمان لما كنا نلاقي اتنين ماسكين في بعض ندخل جري لا شعوريا بنحجزهم عن بعض، ولو شفنا نقطه دم كان الدنيا بتنهال، حاجه غريبه علينا. النهارده لو الواحد يبقى مدبوح ومغرقان في دمه ويبص يروح بصور وعامل لايف وماشي، ما يسعفوش حتى. دي الآفة اللي موجودة دلوقتي، تبلد في المشاعر، تحجر في القلوب. وبالتالي احنا ما نلومش ونقول الامن لا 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 لا. الامن مش هيقف على كل باب، مش هيقف على كل باب مين رايح ومين اللي جاي عشان نمنع جريمه. احنا توعيتنا نتماشى مع الظروف المحيطه بينا واللي بيحصل والاخلاقيات اللي بتنحدر. يبقى بالتالي ان انا اقفل على نفسي. ازاي اقدر احافظ على نفسي؟ ما اسيبش بنتي الساعه 2 بالليل مثلا تاخد ميكروباص او توك توك في حته مقطوعه واقول ده حصل. ما هي عرضت نفسها لكده، وحتى اللي معاه اللي عمل الجرم دون ممكن ما يبقاش، تبقى الجريمه وليده اللحظه. فاحنا نحاول بقدر المستطاع نيجي على نفسنا. ماشي هيبقى خنقه علينا وفي البيت، بس امان، ابقى مطمن على عيالي وعلى بيتي بقدر المستطاع. كل واحد في بيته، اب اسره، لو مسكت عيله عندها عيلين 3 بنتين هتوعيهم، ما تاذيش حد، ما تعملش الغلط،
يبقى كله هينزل من بيته متحفظ الكلمتين، مش هيأذي حد. اللي هو بقى بتاع المخدرات واللي لو ابتعدنا عنه وبعدناه عننا احنا بنشوفه بيبقى معروف، يعني بيبقى باين ده ايه وده ايه. فاحنا نحاول توعيه لاولادنا وتامين للي موجود. الامن، انا بشكر مدير الامن ومباحث واسم تاني ورئيس مباحث اسم تاني احمد بيل اللي نزل وانجز في الموضوع بتاع الجريمه اللي انور حصلت. بيه انور بيه 24 ساعه يعني تجيب لي جريمه حصلت وما تعرفش. لا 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 لا، شغل عالي وشغل جامد. الناس دي ما بتوصل الليل بالنهار اللي ما بيلحقوش هنا وهنا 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 وهنا. احنا نساعد بقى، نساعد في ايه؟ الحاجه نشوف الحاجه الغلط ونقف عندها وما نسيبش ونقف ونطلب. يا جماعه ما فيش حاجه اسمها لو رحت لاسم لا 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 لا، اطلب النجده وقف، الناس كلها تقف معاك. انما ما نبقاش في سلبيه. النهارده انا ممكن امنع جريمه لو انا تدخلت بكلمه حلوه او همنعها، انما لو كبرت دماغي هتحصل الجريمه وهتزيد. فده بالنسبه للي بيحصل. بالنسبه للجريمه هرجع لموضوعنا تاني، موضوع مهم قوي يعني شايفه كده على الساحه، موضوع المترشحين والناس اللي عماله تنزل اللي بدأوا يظهروا لنا كل شويه. اشوف اسماء واشوف اشكال واشوف ماشي. تعالى النهارده احنا بقينا في حرب او تنافس احزاب. مين اللي هياخد اللقطه؟ مين اللي هيعمل حفله؟ مين اللي هيكرم؟ مين اللي هيجلم لي شويه ناس ويصورهم لي؟ وعاش الملك يا جدعان في ايه؟ هو كل واحد معاه بارستين في جيبه هتفرضوه علينا؟ خليه هو، انا عايزه هو، مش عايز اللي حواليه. عايز اشوف دماغه ايه، مش واحد يجي لي عشان معاه فلوس. ده عايز يخش لي انتخابات او عشان في مجلس الشعب يجيب لي برتيته حوالين منه يتكلموا عنه ويقعدوا ويطلع هو فاضي، يقعدوا يتكلموا ويقعدوا يعني ده بيسيئوا ليه، ويقعدوا بقى ايه تلسين على ده وتلسين على ده انا بقيت شايف راتح الايام دي ناس بتردح لبعض، مش ناس في تنافس شريف جاي تخدم. انت جاي تخدم مالكش دعوه باللي بعدك باللي جنبك. اعمل كده، امشي على خطك. انا جاي هعمل 1 2 3 اعمل. وبدأت في كذا وبدأت في كذا عشان نعرف حتى ان انت في جديه. انما حوالين منك شويه يقعدوا يطبلوا لك واوعى ومش اوعى وبتاع ايه يا جدعان؟ في ايه؟ في ايه بالظبط؟ الحاجات دي شبعنا منها. جددوا بقى، جددوا. احنا عايزين بقى البلد مش محتاجه صراعات داخليه. لا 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 لا، مش محتاجه انا محتاجه اعمل مش الهبل في الجبل اللي بيحصل ده والضحك على الدقون، وده بيمحلس من هنا وده يمحلس من هنا ويطلع من هنا، لو يغضب من ده يروح رايح على ده يشتي في ده ويرجع يطلع اسرار ده لده. يا جدعان في ايه بالظبط؟ امتى بقى هتحسوا ان الناس في الشارع فاهمه كل حاجه؟ انتوا شايفين بس اللي حوالين منكم، لكن مش شايفين الناس اللي انتوا جايين عشانها. انتوا مش شايفينها اساسا. فيبقى جاي تعمل ايه؟ جاي تتمنظر عليا؟ واحد جاي يصرف له مثلا 3 4 مليون عشان يبقى ياخد لقب مرشح سابق؟ لا، انا عايز واحد معهوش فلوس. انا عايز واحد زي حالاتي الناس تلم له، واحد يبقى عارف الناس تلم له حق تقديم الانتخابات، بس احس ان هو يقدر يجيب، يقدر يعمل، يقدر يظبط الدنيا، يقدر يبقى عنده افكار بناءه، جاي للبلد مش جاي لنفسه ولا يحافظ على ماله ولا لا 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 لا. فاللي عايز اشتغل في اللي انت جاي فيه، مالكش دعوه بغيرك. يعني حزب حماة وطن اعمل اللي تعمله، مالكش دعوه بمستقبل مالكش دعوه بحزب المحافظين، حزب المحافظين مالكش دعوه بالمستقلين. اعمل اللي انت عايزه. النهارده انا في اسامي احزاب نسيناها،
افتكرناها خلاص اتعدمت، لقيتها بترجع دلوقتي بتنفض الغبار تطلع بايه يا معلم؟ الحزب الفلاني هيعمل كذا ويعمل كذا واحتفاليه وساعد مش عارف مين وادى مين 10 جنيه عشان مش عارف ايه، وواحده كان عندها ناقصها بشويه برشام جابتهم لها يا جدعان في ايه؟ يا جدعان في ايه؟ بجد انتوا ما بتفهموش؟ انتوا يعني مثلا فكرين ده يعني هو ده شغلكم وهو ده جايتكم عشان كده؟ انا نفسي كل واحد ناوي ترشح يتقي الله في الناس الغلابه والناس اللي هي شمشرجيه. ارجوكم انتوا سبب الاحداث اللي بتحصل، سبب اللي بيحصل المناوشات والخلافات، وده يغضب من هنا لا، عايزين كله يتكاتف. ايه المانع لما ده يمشي في اتجاه لخدمه الناس وحزب تاني يمشي في اتجاه تاني في خدمه الناس؟ او يا عم اعملوا اي حاجه. انا مش شايف كرامات، انا شايف بس يعني اكتر حاجه بتعملوها لي المنافذ دي انتوا بتاخدوها بدل ما بتدوها للشباب بتاخدوها ارباح ليكوا، ومستقبل وطن اهو موجود. وقلت الكلام ده لما خدوا الفراشه اللي عند عرابي عملوا ايه؟ اسعارهم كانت ازيد من اللي في السوق. يا جماعه يا ريت نتقي الله في الناس وفينا وفي البلد مش ناقصه، البلد عايزه الكل يمسك في بعضه، الكل يلتحم على الخير وعلى البناء وعدم الاساءه وعدم التشويه وعدم الذم في الناس، لان زي ما بتقول على حد هيتقال عليك، واللي بيجي يقول هنا بيقول هناك واسخم وكل يعني اكتر. دلوقتي يقول لك ايه يقعدوا من ورا بعض يتكلموا ويجوا بعض من الاحضان. ايوه يا عم انت اللي بتقول الكلام ده انت بتعمل كده برضه. تخيلوا بقى يبقى انت قاصد يبقى واحد هو اللي عامل الليله دي كلها وهو وتيجي تتكلم تقول مثلا يقول لك تصدق صحيح وهو المقصود. عايز ايه تاني؟ يبقى احنا مش هنلغي عقلنا ولا هنلغي وطنيتنا، لا، احنا عايزين تكاتف، عايزين صدق، عايزين الكلمه تتقال بمقدورك اللي تقدر عليه، مش عشان انتخابات هتسيح لي شويه قرشين ده عامل لي اغنيه للاسماعيلي بالحان فلان وعلان. انتوا دلوقتي كل الكرامات ظهرت اليومين دول. طب انتوا فين من الاول؟ طب هنروح بعيد ليه؟ طب ما نرجع للدورتين اللي فاتوا. هاتوا لي الاسماء اللي كانت مترشحه الدوره اللي فاتت، ال100 وشويه اللي كانوا مترشحين، فين هم طول على مدار السنه؟ الا من رحم ربي فضل شغال زي ما هو، ما كلش، فضل زي ما هو شغال ماشي. فين الباقي بقى اللي هم لم يحالفوا الحظ بالفوز بالانتخابات؟ لم فلوس، لم تعابينه وهوب قلب من البلد خالص. في اللي مشي وفي بتاع وفي بقى رجع تاني. تخيلوا بقى في رجع تاني دلوقتي وبدا بيظهر زي ايه بالراحه كده واحده بيسحب تبص هتلاقي واحد طلع لك 2 3 كده عملوا فيها ان هم الحمى في المنطقه وفي البلد ومش عارف ايه والاصوات والكلام ده، يقول لك ده فلان بيه وعمل وهيعمل ووطني وراجل خير وراجل بر. لا، الكلام ده ما عادش ياكل. مش هنسيب حد. لازم تفوقوا بقى. البلد داخله على منعطف، لازم الكل يفهم اللي جاي ايه حتى لو هتتلغي الانتخابات. المهم البلد، الناس، وراعي ربنا في اي حاجه تقولها، غير كده يا ريت تنسحب وبلاش تخوض معترك الانتخابات دون، وخليك في بيتك احسن لو مش هتقدر. ده بالنسبه لموضوع الانتخابات. في التأمين الصحي الشامل، أنا كنت عايز تقول حاجة عنه؟ التأمين الصحي الشامل أنا يعني أخليها حلقة تانية،
خليها حلقه تانية، لان الموضوع شائك والكل بيتناوله، لكن خلينا في الاحداث المهمه دلوقتي يا احمد. طب والاسماعيلي طيب؟ ده بقى يعني الاسماعيلي اللي بيحصل له دون. عارف لما يبقى عندك عيل مريض وتعزه ومش قادر تجيب له العلاج وهو قدامك بيفرفر وحوالين منك وعيلتك كبيرة وليك اخوات يساعدوك، لكن لا، الاسماعيلي بيبقى كده دلوقتي. الاسماعيلي دلوقتي بقى فريسة بتوع الانتخابات، مش 100 تذكرة ولا 200 تذكرة ولا 1000 تذكرة. الوقفة تبقى وقفة جدية مع النادي، وقفة نقول ان في رجال اعمال ولاد بلد انقذوا الاسماعيلي، مش جاب لي 100 تذكرة و1000 تذكرة. يشكر، ماشي يشكر، بس احنا عايزين فعل، عايزين حاجة ملموسة. النادي هيقع بالوضع ده، هيقع، محدش يضحك على نفسه. النهارده احنا داخلين على فترتين قيد، وقف قيد، ومطلوب مننا ما يقرب من $1.5 خلال الايام اللي جايه. يعني بتتكلم في 75 مليون ولا 100 مليون. طب يا جماعه في ايه؟ في ايه؟ اسماعيلي فين؟ بدل المناحاه اللي احنا فيها، الوجع قلبنا كلنا على النادي. شوفوا الناس اللي تسببت في الكلام دون وهم يكبروا على حل الازمه بتاعت النادي ده. لو في رجاله في البلد، رجال اعمال يقدروا يقفوا ويقدروا يساندوا النادي، مش واحد يبوظ لي الرياضه في اسماعيليه ويجي داخل لي على السياسه. لو انت يا عم، انت يعني ما عملت ايه للنادي؟ ما انت كنت في النادي. يعني انا اكيد انتوا عارفين انا بتكلم على مين. ما انت كنت نائب رئيس النادي فتره من فترات، وكان في وسط ده حصلت من ضمن اللي احنا فيه دلوقتي، المعاناه اللي احنا بنعانيها بسبب الفتره دي، وحضرتك كنت متواجد. انت راجل جهبذ رياضه وجهبذ لعيبه وسمسار لعيبه وبتعرف تغلفها كويس. ليه ما انقذتش النادي؟ ليه ما انقذتش النادي؟ ليه ما قلت، ما طلعتش صريحة الناس؟ ليه؟ دلوقتي بعد ما وقعنا عمال تهاجم في مجلس الإدارة. طب ساعد، طب اعمل. مجلس الإدارة خلاص لا حول ولا قوة ليه. حضرتك اعمل عشان نصدقك. اعمل حاجة للنادي. حضرتك اسمك اتبنى باسم النادي الإسماعيلي. لولا الإسماعيلي انت ما كانش حد يعرفك. انا بقول الكلام ده وانا اكيد واثق منه، فليه فضل عليك. مش كونك ابن بلد بس، لا، كون النادي ده كمان خير، يعني سبب في اللي انت فيه ده. كلام مخصص ليك انت، لانك انت دلوقتي بقيت كادر سياسي. عايز تبقى كادر سياسي، حل لي مشكله النادي الاسماعيلي. مش عايزين منك اكتر من كده. ده بالنسبه للنادي الاسماعيلي. وان شاء الله الاستاد يبقى مليان، وربنا يقوي اللعيبه اللي ارجوكم محدش يهاجمهم. دول كتر الف خيرهم. انتوا بتعاملوا لسه لعيبه لسه صغيره، مش في حجم اللعيبه اللي تواجهها. امكانياتهم ممكن موهوبين وحريفه، انما برضو اللياقه والسن برضو عليه عامل، والخبره. فانت بتلاعب بفريق بالاحتياطي كلهم تحت سقيمه يعني ده انا ابوس ايد كل واحد فيهم. والله كتر خيرهم. محتاجين الدعم مننا من القلب بجد. كلنا هندعم النادي، وكلنا هندعم البلد، وكلنا مع البلد وضد اي حاجه تسيء للبلد او تتسبب في اي مشكله في البلد. وشكرا. وان شاء الله الحلقات هتبقى كل اسبوع حلقه هنظهر فيها بعض الايجابيات والسلبيات وحلها ازاي. شكرا يا استاذ احمد.
شكرا استاذ خالد. شكرا. وتحيه لكل اللي حضروا معانا اللايف، ومستنيين ارائكم وتعليقاتكم. شكرا لكم. السلام عليكم ورحمه الله.